السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد او وصفه جديده. الاقتراح اليوم باذن الله غادي يكون عباره عن طبق ديال لي بات ولا ديال المعكرونه بدون صلصه البيشاميل، كتجي رائعه بدون كريمه بحال اللي كتشوفوا معايا، كيجيو كيشهيو وزوينين. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. نبداو بسم الله بالمقادير وفي نفس الوقت طريقه التحضير، يعني ماشي شي مقادير كثيره فيهم. هنا بسم الله على بركه الله، خديت مقلاة درتها فوق النار، شلطت فيها واحد البصله متوسطه الحجم. هنا درت زيت المائده، تقدروا ديروا زيت المائده مخلطه مع زيت الزيتون، يعني كيبقى الاختيار لكم. هنا غادي نقلي شويه داك البصله. هنا غادي نضيف عليها واحد نصف حبه فلفل اخضر ونصف حبه فلفل اصفر. تقدروا تستعملوا الاحمر ولا غير الاصفر ولا الاخضر، يعني اللي موجود عندكم. انا استعملت نصف حبه صفراء ونصف حبه خضراء. تقدروا ديروا حتى الاحمر تا هو كيجي زوين، ما كانش عندي انا متواجد. واكتفيت عاد بجوج ديال الالوان. كنعرفوا الفلفل الاحمر كيعطي المذاق زوين للاطباق ديالنا. هنا غادي نبدا نشحر في داك العناصر مع بعضياتهم حتى كيدبالوا شويه وكينزلوا على هذا الشكل هذا. هنا غادي ندير التوابل، غادي ندير الملحه الكافيه. الملحه كتبقى على حسب الذوق. هنا غادي ندير في بابريكا ولا تحميره، غادي ندير في ملعقه صغيره ونصف. غادي ندير في الابزار ما يعادل نصف ملعقه صغيره، ولا الفلفل الاسود. هنا غادي نسم بالبازيليك ولا بالريحان، تقدروا تستعملوا الزعتر ولا الحبق ولا يعني تضيفوا اي اعشاب منسمه اللي كتعجبكم. انا درت البازيليك ولا اللي هو الريحان. صافي غادي نبدا نقلب في داكشي مع بعضياتو حتى كينسجم داك التوابل مع ديك الخضر. هنا غادي ناخذ واحد الكميه ديال الاوراق ديال السبانخ ولا لي زيبيناغ. هنا خديت غير الاوراق اللي من طبيعه الحال كنغسلوهم وكنقيوهم، كنخليو على الوريقات. هاد الوريقات كيكونوا فتيين وكيجيو لذاذين بزاف في الاطباق ديالنا. اللي ما عندوش هادو يقدر يستعمل غير هادوك اللي كيجيو في المجمد، يعني اللي كيجيو في الكونجيلات المهم اللي كيجيو كونجلي. كنستناو عليهم حتى كينزلوا حتى هما. كما كنعرفوا لي زيبيناغ ولا السبانخ راه دغيا كيطيبوا كينزلوا كيتلفوا كاع، ما كيبقاوش يبانوا بحال اللي كتلاحظوا معايا. هنا استعملت 350 غرام، يعني خديت واحد الصاك فيه 350 غرام. هنا غادي ناخذ عفوا واحد الملعقه صغيره ديال شنو سميتها، المونطارد ولا لا مونطارد ولا الخردل، يعني ملعقه صغيره فقط. كتعطيها واحد المذاق رائع عن هذا الطبق ديالنا. الا كانت متواجده عندكم ضيفوها، ما كانش متواجده عندكم كيف ما تقدروا تستغناو عليها، يعني ماشي ضروريه. هنا غادي ناخذ واحد الكميه ديال اللحم المفروم ولا الكفته. هنا عندي واحد من 250 غرام حتى 300 غرام، وانتم كتضيفوا على حسب افراد الاسره ديالكم ولا حسب الموجود عندكم. انا غادي نملح الكفته. هنا لبس الكفته البنات الا بغيتي تضيفوا لها واحد البصله محكوكه ولا مقطع رقيق مشلضه، يعني ممكن. انا درت على الكفته بوحدها، يعني ما زدتش على راسي عاد تماره ولا غادي نبقى نقطع في البصل. ولكن اللي كتعجبو البصله مع الكفته يقدر يزيدها. انا درت الملحه والفلفل الاسود، وغادي ندير واحد الملعقه صغيره ديال الخردل تاني اللي عندكم ولا لا مونطارد الا كانت متواجده. ولا غادي ندير صوص طوماط. انا خديت هذه ديال القراعي، تقدروا تعملوا صوليس ولا اي صلصه الطماطم، ولا تقدروا تضيفوا حتى المطيشه العاديه، يعني تقطعوها تقشروها وتقطعوها هكا رقيقه، وتزيدوا عليها واحد الملعقه صغيره ديال الطماطم المصبره ولا مطيشه الحك. انا كانت متواجده عندي هذه ضفت هذه. تقدروا تضيفوا واحد الملعقه صغيره ثاني ديال بابريكا ولا تحميره. هنا الصلصه ديالنا البنات ما خصناش نشفوها، يعني كيف ما شفنا حنا ما غاديش نديروا البيشاميل ولا غادي نديروا القشطه الطريه ولا الكريمه السائله. وصافي هنايا المطيشه ديالي طفيت عليه، يعني طابت وخليتها شويه جاريه. طبيعه الحال من بعد ما كتشحر مزيان مع ديك البصله ومع داك الكفته عفوا وداك ولا ديك العطريه اللي درنا، صافي كنطفيو عليها. هنا هنا سلقت 400 غرام ديال المعكرونه ولا لي بات. خذوا اي شكل ديال لي بات عندكم واي شكل اي نوعيه بغيتوها ولا اي نوعيه كتواجد عندكم في البيت. سلقتها بطبيعه الحال في الماء والملحه، وضفتها على داك السبانخ وداك الفلافل اللي ضفتو مع داك البصله. كنشحرهم شويه، كنخليو داك لي بات ديالنا ولا ديك المعكرونه تشرب شويه داك العناصر ديال الخضار وداك لي زيبيناغ.
وصافي كنطفيو عليها. هنا غادي نمشي باش نديروها في الليمون ديالها ولا المهم غادي نديروها في هاد الاطباق هادو. انا درت هنا الاطباق فرديه، كيف ما تقدروا ديروا طبق عائلي كبير. هنا دهنت ديك القوالب ديال الزجاج بالزيت، زيت الزيتون عفوا. وغادي نبدا نفرق ولا غادي نبدا نوزع في داك لي بات ديالي لي طابو. هنا غادي نفرقهم على 3 ديال الاطباق صغارين. هنا درت الطبقه الاولى كانت هي ديك لي بات اللي خلطتها مع لي زيبينار وداك البصل وداك الفلافل. فوق من داك لي بات غادا ندير، ضروري البنات تدهنوا دهنوا داك ليمون بالزيت البلديه الا كانت كتعجبكم، الا ما كانت كتعجبكم بالزيت البلديه دهنوهم بالزبده. صافي هنا فوق منها كندير مطيشه وداك صلصه الطماطم، وفوق منها كندير شويه ديال الفرماج هنا درت موتزاريلا، تقدروا تضيفوا اي فرماج عندكم. هنا غادي ندير حتى مع الاطباق الاخرين الصغيورين. كنديروا لي بات، كنديروا فوق منها صلصه الطماطم، وفوق صلصه الطماطم كنديروا الجبن. انا استعملت داك الجبن الموتزاريلا اللي كيجي هكا صاين، ماشي ديك اللي محكوك. كيف ما تقدروا ديروا المحكوك ولا اي فرماج عندكم، المهم اي فرماج عندكم يعني ديروه، ماشي ضروري تيكون موتزاريلا. صافي البنات هنا غادي ندير مع جميع الاطباق ديالي، كنوزع داك مطيشه كلها يعني بالتساوي، وداك ديك لي بط حتى هما يعني وزعتهم بالتساوي. وهنايا كاضافه اللي عندها هاد لي طوماط سوريز تقدر تضيفهم من الفوق، كيعطيو واحد المذاق رائع من بعد ما كيطيبوا. فاش كنكونوا كناكلوهم يعني كتحسوا بهم كيطرطقوا، يعني كيجيو كيذوبوا في الفم. الا عندكم ديروهم، ما عندكمش يعني تقدروا تستغناو عليهم. كندخلهم الفران اللي سخون من الفوق من التحت على 200 درجه، راه كلشي طايب. هذاك الفرماج اللي كيذوب وكيتحمر شويه، وداك الكغاطا كيتكراتينا بحال اللي شفتوا. ما محتاجين لا قشده طريه ولا كريمه سائله ولا صوص بيشاميل، وما كيجيوش ناشفين نهائيا. هذا الطبق هذا كيجي زوين بزاف ومعلك. كنتمنى الوصفه تعجبكم.